السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف، اللي جاتو كورونا ولا شي حاجه. المهم انا عن تجربه، يلا دابا جاتني كورونا ومع راكم عارفين لي سامبتوم، لا فيير ولي فريسون، ديك التبريشه وسميتو الكحه وبزاف ديال الحوايج. الذوق والشم تيمشي ليك، كلشي كيمشي ليك. المهم جيتكم بواحد انا كنت كندير اول حاجه، كندير الحامض مع العسل في الصباح، كنغرغرهم وكنشربهم عاوتاني من بعد. دابا جبت لكم واحد الوصفه زوينه بزاف. كتشدوا الماء، كتسخنوه حتى كيغلي، كتزيدوا عليه شويه ديال السكنجبير، شويه ديال اللويزه، معلقه ديال الزعتر، معلقه ديال السكنجبير، معلقه ديال الفليو، والحامض نص حامضه. وتزيدوا من بعد منين تتغطيو على ما يبرد شويه. كتزيدوا عليه العسل ديال الدغموس ولا الخروب اللي بغيتو، اللي عندكم العسل الحره. وكتزيد المناعه، وما كيبقاو داك لي سامبطوم ما كيبقاوش مجهدين، ما كيبقاوش فوق، كيوليو مزيانين. المهم دابا انا راه مشى ليا الصوت، النيف ديالي عندي لو ني كيكول، لو ني بوشي، نيفي مخنوق، كلشي مخنوق، عيانه مريضه مطحطحه، لي فريسون، كلشي. راكم عارفين كورونا راه واعره، اللي كذب عليكم كذب، اللي يقول لكم كورونا راها سهله راها واعره. والله يجعل ربي يحفظنا ويحفظكم ويحفظ جميع امه سيدنا محمد من هذا الوباء، والله يرفع علينا هذا الوباء. انتما البنات درت فيه معلقه ديال اللويزه، معلقه ديال السكنجبير، معلقه ديال الزعتر، معلقه ديال الفليو، عصرت فيه نص حامضه، وربعه ديال القرنفلات حطيتهم فيه. دابا غنغطيه دابا، غنغطيه شويه على ما يبرد، شويه على ما دوك الزيوت الطيارات، داك البخار على ما يحيد، باش يبقى فيه. ومن بعد غادي نحطو في واحد الكاس ياك، ودرت حقا نص حامضه معصره، وغادي نحطو في واحد الكاس، وغندير واحد المعلقه ديال العسل الحره. وانتم معايا البنات غتخليوها تبقى يطلق فيها داكشي كاع داك العشوب اللي درتو من واحد 10 دقائق، وعاد من بعد عاد تصفيوها وتديروا معها معلقه ديال العسل ديال الحر. انتم البنات درت فيه معلقه ديال اللويزه، معلقه ديال السكنجبير، معلقه ديال الزعتر، معلقه ديال الفليو، عصرت فيه نص حامضه، وربعه ديال القرنفلات حطيتهم فيه. دابا غنغطيه دابا، غنغطيه شويه على ما يبرد، شويه على ما دوك الزيوت الطيارات، داك البخار على ما يحيد، باش يبقى فيه. ومن بعد غادي نحطو في واحد الكاس ياك، ودرت حقا نص حامضه معصره، وغادي نحطو في واحد الكاس، وغندير واحد المعلقه ديال العسل الحره. وانتم معايا البنات غتخليوها تبقى يطلق فيها داكشي كاع داك العشوب اللي درتو من واحد 10 دقائق، وعاد من بعد عاد تصفيوها وتديروا معها معلقه ديال العسل ديال الحر وتشربوها.